سلام، مرحبا بكم في قناة نصيرة الجزائرية. نتمنى تكونوا بخير وبالصحة والعافية. جبتكم طاجين الخوخ مختلف العادة ب la sauce بيضاء وكوريات البطاطا مع ماي بالفرما. شوفوا جا روعة روعة والبنة ما نقولكمش، بنين بنين بنين. غير جربوه بهذه الطريقة وتبعوا معايا الوصفة. جبت 6 حبات بطاطا متوسطة الحجم، بعد ما غسلتهم ونقيتهم نقطعهم كيما هكا بالطول ونديرهم مربعات صغيرة باه يفورونا في الكسكاس بالخف على هذا الحجم، وقطعوهم كاع كيما هكا. ونجيبوا الكسكاس تاعنا ونديروها تفور في الكسكاس. من الاحسن تفور في الكسكاس احسن من تفيض في الماء. نديروا شوية ملح، نملحوها هكا غير نص مغرف صغيرة تاع قهوة، ونخلطوا ديك البطاطا تاعنا مليح ونديروها في الكسكاس تفور ونخلوها بجهة. نجيبوا الكوكوطه تاعنا، ندير 2 مغارف تاع زيت، ما نكثرش الزيت بزاف، انا دائما نبغي نخدم بالسمن. نديرو نص مغرف كبيرة تاع سمن، نديرو غير شوية، اللي ما عندهاش السمن معليش ما يديرش السمن، غير الزيت يكفي. ندير حبه بصله مقطعه قطع صغيرة الحجم المتوسط، نخليها تتقلى شوية في ذاك السمن. ونديرو هذا الاطراف تاع الدجاج، انا جبت 2 فخاد تاع الدجاج ويتقلوا مليح مليح. شوفوا هذه الوصفة غير ركزوا على القلي، قلوها مليح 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 باه تجيكم بنينه، خاطش هذه مرقه بيضاء ما فيها لا طوماطيس لا كركم لا والو. نجيبوا عود قرفه بعد ما غسلته مليح، عود قرفه كبير، نديروا نص مغرف تاع سكنجبير، نص مغرف تاع قهوة، نص مغرف تاع فلفل اسود، ونص مغرف ملح. هذا ما يجي فيها توابل، هذا المرقه البيضاء غير تعتمد على القليان، قلوها مليح مليح. نديروا غرفيه تاع حمص منفخ، انا مانيش مطيباته، ونخلي كاع دوك التوابل يتقلوا مع الدجاج. شوفوا ما شاء الله تجي هاد المرقه بنينه بنينه بنينه، مرقه بيضاء والبنه. شو بعد ما قليتها مليح وقليتها هكا مع التوابل، الدجاج مع التوابل، نكونوا مسخنين الماء، نديرو هاك ما نشلوش اللحم تاعنا، نديرو هكا بجهة ونمرقوا بالماء الساخن. دائما الاكل تاعنا نمرقوه بالماء الساخن، غير يتغطى اللحم، ما تكثروش الماء بزاف، خاش هذا غير حمص ودجاج. يتغطى اللحم ايوا نبلعو على الكوكوطه تاعنا، نبلعو كيما هكا ونخلوها بجهة الطيب. تكون فارت لنا هكا البطاطا. انا جايبه هذا الرحى اليدوية تاع زمان، دائما نقول لكم شوفوا ما ديروش الغليظ وما ديروش رقيق بزاف، ديروا المتوسط اللي هو اللي يجي في البطاطا. انا دائما نبغي نطحن بها البطاطا باه تجينا ملساء ورطبه. شو بعد ما فارت لنا البطاطا، شوفوا بالخف تفور كي تكون هكا مقطعه قطع مكعبات صغيرة، ونطحنوها هكا مليح مليح. شوفوا كي تخرج كي شوربة، وكاع لا شتوها البطاطا هكا طلعت، نزيدو نسقموها هكا بالمغرف. هذه راني نقولها لبنياتي المبتدئات اللي راهم باغي يديروا الديار، خاطش هذا الرحى ما كانش كاينه، نتوما ما تبغاش في ذا الوقت، كانت كاينه في وقت زمان. شوفوا كملت كاع البطاطا تاعي، شوفوا ما شاء الله جات كيما الشوربة. نديروا نص مغرف تاع ملح، ما تكثروش الملح بزاف، déjà راني دايرة في الكسكاس، ما تكثروش، غير سنة تاع توم. ثاني التوم باه ما تجيش قاطعه بالكم عفوا بالتوم، ديروا غير حبه صغيرة. نديروا نص مغرف تاع فلفل اسود، وديروا معدنوس ولا قزبر، انا كان عندي غير القزبر درت القزبر. ونديروا شوية كركم، هنا الكركم معليش في البطاطا ديروا شوية، ما ندير لا زعفران لا والو، ندير غير شوية كركم وصايبات تبدل شوية في اللون. ونديروا 2 حبات 3 حبات فرماج، انا كانوا عندي غير 2 درت 2 باه تعطي البنه في البطاطا، تجي هاد البطاطا بنينه بنينه وروعه. هذا طاجين الخوخ يجي مختلف على العادة. نديروها هكا بعد ما خلطتها نديرها في الثلاجة تبرد. شو بعد ما بردت لنا، شوفوا كي بردت عاد باه نديرو دروك البيض. شوفوا نخلطوها مليح مليح، شوفوا كي جات، شوفوا تقعد دائما تقعد هكا طرية. نفصلوا البيض على الصفار، نديرو غير الصفار في البطاطا، انا ما نديش البيضة كاملة. نوخروا الصفار بجهة، نديروه في البطاطا، وداك البياض نخلوه من بعد نحتاجوه، وندخلوه كاع داك الصفار في البطاطا. شوفوا كيما هكا بما تجيناش جارية بزاف، باكي نقلوها ما تنحللناش. دائما البيض ما ديروش البطاطا بطاطا حامية والبيض، انا دائما كي تبرد عاد باه ندير البيض. نغمس يدي غير بشوية زيت. هي بلا زيت وما تلصقش، بصح اللي تخاف منها وراهي مبتدئة تغمس يدها بشوية زيت، ونديرها هكا حفره في الوسط، وندير لها هذاك المكعب تاع الفرماج. كنا نديروه غير بالكفته وكل شيء، دروك جبتها لكم غير بالفرماج باش سهلتها عليكم. ماشي مشروط يكون اللحم مع اللحم، هذا يجي بالطبق في رمضان، يجي للضيوف، ويجي من ابن الوصفات. ونرمدوها هكا بالفرينه ونديروها على هذا الشكل كويره ونخلوها بجهة. نزيدكم حبه واحدة اخرى. شوفوا ما شاء الله هذا البطاطا تجي تقول راهي كيما la pâte sablée. شوفوا كي تجي ما تلصق لا في اليد لا والو. هكا نديرو هكا مكعب تاع الفرماج ونخلوها ونرمدوها بالفرينه ونخلوها بجهة. ويجيو هاد الوصفة تجي روعه روعه. نضربو دروك طلع على الكوكوطه تاعنا والمريقه تاعنا. شوفوا كي جاتها روعه روعه والبنه ما نقولكمش. صدقوني كاع اللي ما يبغيش المرقه البيضاء يجي هاد المرقه روعه روعه، غير جربوها وادعوا لي. في هذاك بياض البيض نزيدو حبه بيض كاملة ونديرو غير شوية ملح باه ما تجيناش البيضة صامته، ونضربوها مليح مليح بالفرشيطه كيما هكا. ضربوها كاع مليح باه تدخل كاع داك الصفر البيض مع البياض كيما هكا. وراني دايرة الزيت تاعي يسخن، ونجيب هاد البطاطا تاعي ندخلها هنا في البيضة، في الحبات تاع البيض، ونرمدها هكا بيدي. ما ترمدوهاش بالفرشيطه ولا بالمغرف خاطر ما تنتقبلكمش الحبة تاع البطاطا. شوفوا الزيت دائما نقول لكم تقلوا معقودة ولا تقلوا اي حاجة تاع بطاطا ما تكثروش الزيت باه ما تشربلكمش الزيت بزاف وتجيكم ماشي شاربه الزيت وتنقلها ما شاء الله. شوفوا بعد ما طابوا لي في الجهة تقلبوهم، ما توخروش عليها، ماشي غير ديروها وتقعدوا تدوروا، لا، ديروا البطاطا تاعكم وقعدوا كيما هكا. هذوك الكويرات قعدوا غير قلبوا فيهم، حمروهم من كاع الجوانب باه يدوا اللون الذهبي. شوفوا ما شاء الله، وما تقولهاش الغاز بزاف، النار تاعها ما تقوها لهاش بزاف عفوا، وما تنقصولهاش الغاز حتى تشرب لكم كاع الزيت. شوفوا ما شاء الله كي جات هذا اللون الذهبي وما تنحل ما والو. شوفوا انا درت غير البطاطا البيضاء وما تنحليش في المقله، كاع اللي تنحلها البطاطا البيضاء ولا ما تجيهاش في المعقوده ولا في هذا الكويرات تاع البطاطا. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتدعوا لي. في مقلة درت شوية دهان وشوية زيت، وراني نحمر في هذا الاطراف تاع الدجاج باه يدوا هذاك اللون الذهبي ويجي هذا الطبق روعه روعه. غير جربوه وادعوا لي. شوفوا مرقه بيضاء تجي كاع اللي ما ياكلش المرقه البيضاء ياكلها بهذه الطريقة تاع ناصره الجزائرية. وادعوا لي وان شاء الله تشاركوا في قناتي باه يوصلكم كل جديد من وصفاتي. شوفوا ما شاء الله كي جات غير بالفرماج وحليت لكم. شوفوا حبه جات روعه روعه، نتمنى تجربوها وتكتبوا لي في التعليقات. وبسلامه.